بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الذين يذكرون الله قياما الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين حياتي ہوئی الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ما شاء الله يعطيهم ما شاء الله ما شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا